كلنا سمعنا قصص أسطورية عن بر الأبناء بوالديهم، لكن قد سمعتوا عن أم وأب ظلوا يبرون بولدهم 20 سنة وهو في غيبوبة؟ ما تركوا لحظة، يزورونه، يلمسونه، يكلمونه وكأنه يسمعهم، يبتسمون له، يقرؤون عليه القرآن، يحتفلون معاه بعيد الأضحى والفطر وباليوم الوطني. حتى بعد وفاته وقفوا عند قبره بنفس الحنان وبنفس الوفاء، كأنهم يقولون: ما نسيناك يا ديدي ولا راح ننساك. ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما. حياكم الله. اليوم راح نحكي قصة من أعظم القصص في التاريخ اللي ترسخ معاني الوفاء والرحمة والإيمان، قصة حب حقيقية وعميقة بين أب وابنه. قبل نبدأ قصتنا الله يسعدكم لا تبخلوا علينا بالاشتراك ودعم القناة. الأمير خالد بن طلال بن عبد العزيز ولد عام 1962 ميلادي، هو الابن الثالث للأمير طلال ابن الملك عبد العزيز مؤسس المملكة العربية السعودية رحمهم الله. والدته الأميرة منى الصلح ابنة أول رئيس وزراء لبناني رحمها الله. أشقاؤه الوليد بن طلال رجل الأعمال المعروف وتركي وعبد العزيز وسارة. زوجته الأميرة الجازي ابنة الملك سعود بن عبد العزيز. أبناؤه الوليد رحمه الله والسعود ومحمد وبنت نوف. الأمير خالد بن طلال شغل سابقا منصب رئيس لمجلس إدارة شركة سوليديرتي السعودية للتكافل، وهو عضو شرف داعم وكبير لنادي الهلال السعودي. ابنه الأكبر هو الوليد رحمه الله ويحبون ينادونه ديدي. اشتهر الوليد في المجتمع العربي بلقب الأمير النائم بسبب غيبوبته الطويلة التي امتدت 20 عام. احنا كمان في قصتنا اليوم راح نسميه ديدي مثل ما يحب والديه، اللي بفضلهم خلوا الناس تدعي لهم وتدعي لابنهم، وسمحوا للكل يتابع ويشارك معاهم قصة ديدي بكل ما فيها من ألم وعبرة وصمود. عرف عن الأمير خالد التدين والتزامه بالصلاة مع الجماعة في المساجد، ومن صفاته الحرص الشديد والحذر والالتزام. ولد ديدي عام 1989 ميلادي، وترعرع في كنف والديه وإخوته. كان حساس ونشيط وقريب من كل اللي حوله، وكان قيادي في مدرسته ومع أصدقائه، وحتى في منزله ديدي كان اجتماعي جدا، وله عدد كبير من الأصدقاء والمعارف. ورث حب الرياضة من والده، وكان لديه فريق كرة قدم قام بتشكيله ويمارس التدريبات في ملعب بمنزله. عندما أصبح عمر ديدي 16 عاما كان يحب السيارات بقوة مثل الكثير من الشباب في عمره. في أحد الأيام اتفق مع أصدقائه يطلعون البر، وطلب من أمه تعطيه سيارة خالته الهمر اللي كانت واقفة في الكراج، لكن أمه رفضت لأنها ما أخذت الإذن من خالته. فذهب ديدي واستأجر سيارة همر وخرج مع أصدقائه باتجاه العاذرية، وهي في منطقة برية تسمى الثمامة بالرياض. وأثناء طريقهم وقع الحادث الأليم الذي تسبب في انقلاب السيارة عدة مرات، وطار ديدي من فتحة سقف السيارة وسقط على رأسه. أصدقائه طلعوا سالمين من الحادث، وديدي أيضا لم تخرج منه نقطة دم واحدة. حاول أصدقائه أن ينقلوا بأنفسهم للمستشفى، لكن أخوه محمد طلب منهم انتظار سيارة الإسعاف. وقتها ديدي صاحي وسألهم إيش فيه، وسأل عن سلامة أصدقائه، قالوا الحمد لله بخير، بس خليك مرتاح لا تتحرك. بعدها غاب عن الوعي تماما حتى وصلت سيارة الإسعاف ونقلته المستشفى الملك فيصل التخصصي بالرياض. التشخيص الطبي للوليد كان إصابة بالرأس ونزيف داخلي. وقتها كان بالعناية المركزة، وقرر الأطباء إجراء عملية جراحية بعد عدة أيام. أمه كانت خارج غرفة العمليات تنتظر انتهاء العملية على أحر من الجمر، وبعد عدة ساعات خرج الأطباء وكان الصمت سيد الموقف. عرفت أمه أنه ما زال في الغيبوبة، وظلت تصلي 4 ساعات متواصلة وهي صامتة ما تكلم أحد، وبقيت معه في المستشفى 2.5 سنين ما دخلت فيها بيتها. الأم الصبورة كانت تمني نفسها وتدعي إنها ترجع مع ابنها للبيت مع بعض. الأمير خالد كان كمان مرافق لابنه في المستشفى وينام على الأرض.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده. أحد الشيوخ يقول اتصل بي الأمير وطلب مني زيارة ابنه في المستشفى ورقيته بالقرآن الكريم. يقول كنت مذهول من حرص الأمير على ابنه وكمية المشايخ اللي حاضرين يقرؤون عليه واحد تلو الآخر. يقول الشيخ حتى في رمضان كان أبو الوليد يحضر إمام في المستشفى يصلي بهم التراويح مع ابنه، وكان عنده إيمان تام بأن ابنه يسمعهم ويشعر باللي حوله ويجب أن يتم معاملته مثل أي شخص عادي. الأطباء قالوا صراحة بأن الوليد توفي دماغيا، ولكن والداه رفضوا أي إجراءات أخرى مثل سحب الأجهزة عنه، وكان يتم تقديم رعاية طبية مركزة وعالية رغم أن ديدي كان على أجهزة التنفس الصناعي والتغذي بواسطة الأنبوب. والدته كانت تعتني فيه كل يوم بنفسها وتقص أظافره وتنظفه وتلعب معاه وتسولف معاه كأن بينهم، ورفضت تغادر المستشفى إلا بعد مرور 2.5 سنين وتحت ضغط من عائلتها. أبوه كمان حريص على قضاء أطول وقت ممكن مع ديدي ويحب يضمه ويتكلم معاه ويبلغه بالأحداث أول بأول، وكان يحتفل معاه باليوم الوطني أو عند فوز المنتخب وفي كل المناسبات. الأمير خالد وزوجته الفاضلة قرروا مشكورين مشاركة الناس تجربتهم العظيمة وسمحوا بنشر صور وأخبار ديدي أول بأول وخلوا الناس يعيشون تفاصيل فيها مواعظ عظيمة. في عام 2016 تقريبا بعد 11 سنة من الحادث تم نقل ديدي إلى المنزل. أمضى عدة سنوات وبعدها عاد للمستشفى. أمه تقول كانت إذا تضايقت من أخوانه تقول لديدي قوم شوف أخوانك، لأنه هو اللي كان يقدر يقنعهم. وكانت أمه تاخذ يده وتحطها فوق راسه وتقول حبيبي ديدي شوف ما فيك شيء بس جرح صغير في راسك. الأمير خالد كان يقول للأطباء إن ابنه عايش ولو أراد الله أن يموت لتوفى في الحادث، ويحب أن يعامل كأن بين أهله وأحبابه حتى يكتب الله أمرا كان مفعولا. كان يرفض تشخيص إن ديدي ميت دماغيا، وكان يقول إنهم هم جالسين معاه أحيانا يرتفع ضغطه أثناء كلامهم معه ويحرك أحيانا بعض أعضائه، وكل هذه الأمور هي دلالة على شعوره وأحاسيسه. كانوا يفتحون له الستاير في النهار ويطفون الأنوار في الليل، يتكلمون معاه، يقرون عليه، يزورونه وكأن في وعيه. الأمير خالد بذل كل جهده وإمكاناته لتقديم أفضل الخدمات والعناية الطبية لابنه الوليد، وأحضر الكثير من الأطباء لمتابعة حالته. اللي يعتقد أن التعامل مع حالة الوليد 20 سنة كان سهل فهو واهم. الأمير خالد والأميرة الجازي عاشوا 20 عام بين مطرقة الألم وسندان الرجاء. كانوا كل يوم يشوفون ديدي قدامهم ويتنفس وينبض قلبه وكل أعضاؤه سليمة لكن عيونه مغمضة وما يتكلم، ومع ذلك مستمرين في الثبات والدعاء والأمل ما ينقطع. تخيل إنك أب تعيش 20 سنة تنتظر أغلى أولادك يرجع لك، أنت متأكد إنه حي بس ما تقدر تكلمه ولا تسمع صوته، تحس إنه معلق بين السماء والأرض وإنت عاجز تساعده، ما تدري هو بيصحى ولا خلاص بيكمل غيبوبته لين يموت. تدخل بيتك تشوفه في كل الزوايا وتتخيله معاك في السيارة وفي المطعم وفي الملعب، ما تقدر تشوف ذكرياته وهو صغير ولا مقاطع الفيديو ولا ألبوم الصور. تحس أحيانا إنه محتاج شيء أو نفسه في شيء بس مو قادر يتكلم. تحاول تقدم له أشياء كثيرة دفعة واحدة وتقول يا رب يكون واحدة منها يتمناها ويفرح فيها، وانت جالس عند راسه تكلمه لو حرك إصبعه أو زاد تنفسه على طول ترتجف ويجيك خفقان. تهيئ نفسك للصدمة اللي تتمناه بأنه يفاجئك ويصحى يقول أبويا وحشتني. هذه المشاعر مهما وصفناها ما راح يحس فيها إلا اللي مروا بنفس التجربة. تقول أم الوليد تعلمت أن لا أجزع وحذفت كلمة يا ليت أو لو من قاموسي. علاقتي بالله سبحانه صارت أقوى وصرت أحب العطاء لمجتمعي أكثر من أول، وعندي رغبة بالمساهمة في توسعة مغسلة الأموات بالمستشفى، وأنوي مع الأمير خالد المساهمة في إنشاء مستشفى ومركز متخصص لرعاية المصابين بالغيبوبة أو الحالات طويلة الأمد. في 19/7/2025 انتقل إلى رحمة الله ديدي وعمره 36 عام.
قضى منها 20 عام مسجى على فراشه، يسمع أبوه وأمه وينتظرهم كل يوم يجون يحكون له إيش صار ويبلغونه نتائج المباريات ويقرؤون عليه القرآن. وحتى بعد وفاته ما زال والده يزور في قبره ويسلم عليه ويدعي. بعد زيارة والده لقبره كتب هذه الرسالة لمحبين ديدي: أخواني وأخواتي، حفظكم الله، السلام عليكم. خلال زيارتي لحبيب الوليد الله يغفر له ويرحمه، أوصلت لابنكم وأخيكم الوليد محبتكم ورسائلكم ودعاءكم، وبالأصالة عن نفسي ونيابة عن أم الوليد وإخوته وأسرته أقدم لكم دعائي وشكري وتقديري وعرفاني. رحل ديدي وملايين الناس في دول العالم تابعت حكاية، ويدعون له بالرحمة وأن يعوضه الله بالجنة وأن يكون شفيعا لكل أسرته. كل هذا بفضل الله ثم بفضل والديه. هنيئا لوالديه هذا الكرم العظيم من الله سبحانه باختيارهم لهذا الابتلاء، وهنيئا لهم هذا الاجتياز والنجاح منقطع النظير. شكرا من القلب للأمير خالد والأمير الجازي على ما قدمتوه لنا من دروس في الوفاء والتضحية الأسطورية اللي بيخلدها التاريخ. ونتمنى من كل اللي يسمعون هذه القصة ما يبخلون على الوليد بالدعاء له ولوالديه بالرحمة والمغفرة. قصتنا اليوم انتهت، نتمنى تكون حازت على رضاكم. لا تنسون دعمنا باللايك والاشتراك